خنزير مس جربوعه جابوه دعدوعه. تفرج بابا عليك، انت باش تقول لي هذاك ماهوش جربوع؟ والله ناكد لك جربوع ماهوش راقودا بابا عليك وماهوش خنزير. باش تتاكد bien، هذيك انثى خويا وفصيله جديدة ونادرة جدا، وتوا باش يخرجوا صغارها الجرابعه اللي احنا نشوفوهم كان في باريس، حتى في تونس ما وصلوا لناش الطاي هذايا. شوف انت الوحيد هذاك اخويا، انت تقول كلب berger وهذوما صغارو، هم كتشوف البعبوس باين جربوع باش bro نكذب عليك، هذيك تشد تنقز عليك تاكلك ماكله ضربان خذانه يا ودي، ما تفدلكش معاك جملة. تفرج، تحب تمنع بنتها وباش يخرج ولدها توا المتوسط باش يحاول ينقز باش يتعدى باش يزيد يوحل. هذه ماهيش كوجينه تونسية ولا جزيريه ولا مغربية، هذه ومش ليبية زاده، هذه كوجينه في بلاد عربية من غير ما نسموا اسمها. فما الفصيله هذه مازالوا ما اعلنوش عليها، ردوا بالكم، سكروا الحدود لا يتحشي لكم بابا عليك. ايش اشوفك الهنداوي اللي جبته جديد. شو الطحان؟ اي برا ينقز على العجينة كده. هذا قلت لي خدميها مسكينه. خديني. اقسم لحظة باي فضحنا على الانترنت. لحظة لحظة. طحان تحجن بساقي. لا ريتك مصورك جايبه تحجن بيديك توا، قلبك باش ناكلولك ماكله طحان.